السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم الدوفوار سيرفيي نيميرو 1 بوغ لي بروميير باك سيونس اكسبيريمونطال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد لي كيسيون هادو من ليكزارسيس 1، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم هاد لي كيسيون هادو. و الدوفوار سيرفيي كامل هو هذا: ليكزارسيس 2، ليكزارسيس 3، وكاين حتى ليكزارسيس 4. مزيان، نرجع معكم دابا ليكزارسيس 1. ليكزارسيس 1 نحاول نخدم معكم غير هاد لي كيسيون هادو باش ما يطولش الفيديو، وفي لا فيديو اللي تابعو نحاول نخدم معكم هاد لي كيسيون هادو. اذا نمشي معكم لا كيسيون الاولانيه. في لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا اون كونسيدير لا بروبوزيسيون بي. اشنا هي لا بروبوزيسيون بي؟ هي بور توت اكس appartient à R on a x au carré égale à 25 implique x égale à 5. في لا كيسيون قالوا لنا donner la négation de la proposition P. شنو هي لا بروبوزيسيون بي؟ هي pour tout x appartient à R. اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ بانه on a x au carré égale à 25 implique x égale à 5. مزيان. On a alors la négation de la proposition P. P bar. شنو هي لا نيغاسيون تاع هادي؟ دونك هنا عندي الكونتيفيكاتور غندير ليها النيغاسيون غتعطينا il existe au moins واحد الاكس ان ريال تيل كو. غنمشي لهاديك لامبليكاسيون وغنديرو ليها النيغاسيون حتى هي. دونك ها واحد النيغاسيون هنا، النيغاسيون تاع هاد الكونتيفيكاتور ها هي، والنيغاسيون تاع هاد لامبليكاسيون غندير هنا النيغاسيون عاد من بعد نصرفها. مزيان. دابا واحد القضيه خصكم تكونوا عارفينها، هي شنو هي النيغاسيون تاع لامبليكاسيون. اشنا هي النيغاسيون تاع لامبليكاسيون؟ النيغاسيون تاع بي امبليكو اشنا هو النيغاسيون تاع بي امبليكو؟ هي بي هذيك الاولى كنخليوها وكنديروا هنا الكونجونكسيون وكنمشيو لهاد لا بروبوزيسيون الثانيه كنديروا ليها النيغاسيون. دابا ها هي بي عندي وهي كيو. دوك اش عطاتني؟ ردوا البال ديك الاولانيه راه ما كنديرش ليها النيغاسيون كنخليوها وغندير هنا اي وغنمشيو لا بروبوزيسيون كيو غندير لها النيغاسيون. شنو هي النيغاسيون تاع اكس ايكال 5؟ هي اكس ديفيرون دو 5. مزيان. دونك هذا هو النيغاسيون تاع بي اللي كنوطيو بهاد النوطاسيون هادي. مزيان. لا كيسيون بي هادي اسافوار هادي خصكم تكونوا عارفينها. مزيان. لا كيسيون بي، في لا كيسيون بي قال لك ديتيرميني لا فالور دو فيريتي دو لا بروبوزيسيون بي. بغينا نشوفوا هاد لا بروبوزيسيون بي واش هي اون بروبوزيسيون كي هي فري ولا فوس. مزيان. شوفوا معايا النيغاسيون. غنمشي نشوف هاد لا بروبوزيسيون هادي. هاد اش كتقول لي هاد؟ اش كتقول لي هاد لا بروبوزيسيون هادي؟ هادي كامله النيغاسيون تاع بي. النيغاسيون تاع بي اش كيقول لنا؟ بانه il existe au moins واحد الاكس ريال تيل كو اكس او كاري كيساوي 25 و اكس ديفيرون دو 5. واش بصح هادي صحيحه؟ هاديك راها صحيحه. شوف اش غنكتب. غنكتب اون لا نيغاسيون دو بي اي فري. انا غنقول لكم علاش فري. اي فري بوغ اشنو؟ بوغ x égale à moins 5. هاد moins 5
واش غيال؟ وي دونك ها هو راه إل إكزيست واحد الغيال، ها هو موان 5 أو موان واحد الغيال. حنا لقينا في هاد الحالة موان 5. اشنا هي موان 5 أو كاري؟ موان 5 أو كاري راه هي 25. واش موان 5 إي ديفيرون دو 5؟ وي دونك لقيت واحد أو موان واحد ليليمون اللي هو في هاد الحالة موان 5 اللي كيفيريفي هاد الكونديسيون اي هاد الكونديسيون. دونك لقينا واحد ليليمون اكس اللي كيفيريفي هادشي كامل. دونك كي دايره بي بار اي فري بويسكو لا نيغاسيون تاع بي اي فري، دونك كيفاش غادي تكون بي؟ غادي تكون فوس. الور بي اي فوس. نتمنى هادشي اللي درت يكون واضح ومفهوم. مزيان، نمشي معكم دابا لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون الثانيه قالوا لنا مونطري كو بوغ توت اكس ابارتين ا ار راه اون ا ديك لينيغاليتي تمايا. تمايا غادي نستعمل معكم الريزونمون بار ايكيفالونس سكسيسيف. لا كيسيون 2 montrons que pour tout x appartient à R, on a 4x, le x au carré plus 4 est inférieur ou égal à 1. أول حاجة ديما ملي تبغي تمونطري شي حاجة فيها pour tout باش كتبدا لا ريبونس تاعك بصوا. دونك سوا اكس ان ريال، زعما داكشي اللي غندير من بعد راه فري بوغ توت اكس ابارتين ار. اون غادي داكشي اللي بغيت نمونطري غنمشي نبدا منه. هاد لينيغاليتي ولا هاد لا بروبوزيسيون راه ايكيفالون مع هادشي اللي غنكتب هنا. شنو غندير؟ هاد اكس كاري موان 4 غنديها لهنا بويسكو هاد اكس او كاري موان بلس 4 عاودي اكس او كاري بلس 4 راه غتكون شي حاجه ولا واحد الكونتيتي اللي هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك ملي غنديها لهنا ما غاديش نغير لوردر. دونك اش غيبقى لنا هنايا؟ غتبقى لنا 4 اكس، ولكن كون كانت ستريكتومون نيجاتيف خصني نغير لوردر. دابا ما غاديش نغير لوردر علاش؟ انا داكشي اللي ديت ستريكتومون بوزيتيف. بمعنى اخر غادي نملتيبلي هنا في اكس كاري بلس 4 وغادي نملتيبلي هنا في اكس كاري بلس 4 باش هذه اللي غتخرج لنا غادي تسامبليفيا مزيان. واحد فوا اكس كاري بلس 4 واحد فوا شي حاجه راه هي ديك الحاجه. واش هاد ليكيفالونس اللي درت هنا صحيح؟ راه عندي الحق نمشي من هادي لهادي وعندي الحق نرجع من هادي لهادي. دونك عندي ليكيفالونس، هاد ليكيفالونس اللي درت راه صحيحه مزيان. هاد 4 اكس غنرجعها لهاد جي، دونك غتبقى لنا هنا زيرو، غتبقى لنا هنا اكس كاري. هاد 4 اكس غتمشي لنا غتولي موان 4 اكس وهاد بلس 4 هي. عندي الحق نمشي من هادي لهادي وعندي الحق نرجع. دونك هاد ليكيفالونس اللي درت هنا راه عندها معنى، راه صحيحه. وشنا هي دي في نظركم؟ هذه هي ايدونتيتي روماركابل اكس موان 2 لو تو او كار. دابري لاسوسياتيفيتي تاع لوبيراسيون ليكيفالونس اش غنقول دابا؟ غنقول بان هاد الاولانيه راه ايكيفالون مع هاد الاخرانيه. الو شنو 4 اكس على اكس او كاري بلس 4 تنفيرور من 1 راه ايكيفالون مع هاد الاخرانيه هادي. يلا تبعوا معايا كي داير هاد لا بروبوزيسيون هادي. هاد لا بروبوزيسيون هادي راها ايتيون بروبوزيسيون فري. واشنو مونطريت هنايا؟ مونطريت بان عندي ليكيفالونس. فوقاش كيكون ليكيفالونس فري؟ دابا هاد ليكيفالونس راه فري. دابا فوقاش كيكون هاد ليكيفالونس تاع جوج تاع لي بروبوزيسيون فري؟ ملي كيكونوا بجوجهم فري و ملي يكونوا بجوجهم فوس. دابا كي دايره هادي بويسكو هادي اي فري دونك حتى هادي غادي تكون فري. غنكتب هنايا دونك ولا بار سويت بويسكو هادي اي فري دونك هادي اي فري. دونك انا مونطريتها.
pour tout x appartient à R حيت هادشي كامل اللي درتو راه كيف ما بغا يكون x من R قلنا شنو 4x على x au carré plus 4 est inférieur من 1 puisque هاد l'équivalence c'est vrai وهادي vrai donc هادي حتى هي غادي تكون vrai. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون 3. في لا كيسيون 3 قالوا لنا مونطري كو بور توت اكس ابارتين ار عندنا اكس كاري مو اكس بلس 1 راه هي واحد الكونتيتي اللي هي ديما غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان montrant que pour tout x appartient à R راه قلنا شنو x au carré moins x plus 1 راه strictement positif. حتى هنايا غنحاول نستعمل معكم الريزونمون بار ايكيفالونس سكسيسيف. دونك بغيت نمونطري شي حاجه فيها بور توت باش غنبدا بسوا سوا اكس ان ريال. قلنا غنمشي نبدا من داكشي اللي قالوا لي مونطري اكس او كاري سي سولمون سي. ها هي اكس او كاري ها هي ديك الموا. اشنو غندير دابا غنمشي لهاد الكونتيتي هادي اللي هي بولينوم دو دوغري 2 غنحاول نلقى لا فورم كانونيك تاعها. غنحاول نلقى لا فورم كانونيك تاع اكس او كاري مو اكس بلس 1. باش نمونطريو هادي تقدر نستعمل لا فورم كانونيك. تقدر تمشي تستعمل تحاول تحسب دلتا. غتحسب دلتا غادي تلقاه ستريكتومون نيجاتيف. دونك لو سين تاع هاد البولينوم هو لو سين تاع الكويفيسيون تاع اكس كاري والكويفيسيون تاع اكس كاري هو واحد وكي داير واحد ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد البولينوم كامل غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. هذه ميثود ولا غنستعمل معكم الاصل تاع هاد الميثود اللي قلت دابا اللي هي لا فورم كانونيك. باش نلقى لا فورم كانونيك خصني هنا واحد دو. خصني واحد دو ها هي مزيان. هذيك الاكس ها هي ولكن هاد الدو زدتها دونك مولتيبلييت فوا دو خصني نديفيزي على دو. مولتيبلييت في دو ديفيزيت عليها مزيان. اشنو باقي خص هادي باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ خص هادي باش تولي هنا اكس او كاري موان دو اكس فوا ايكغيك. دابا هنا خصني ايكغيك او كاري من اخر خصني واحد على دو لو تو او كاري مزيان. ولكن هاد الكونتيتي زدتها خصني نقصها. مزيان وهذيك بلس 1 ها هي وهذيك ستريكتومون بوزيتيف ها هي. مزيان دابا هاد الكونتيتي كامله من هنا حتى لهنا راها ايدونتيتي روماركابل. هي اكس موان. علاش درت موان؟ لاننا كاينه موان ايكغيك. شنو هي ايكغيك؟ هي ان دومي لو تو او كار. مزيان موان هاد الموان هادي غتعطينا 1 سور 4 بلس 1. هاديك الان نقدر نرجع 4 على 4 باش نرجع الدينوميناتور كوما. وهاد لي زيكيفالونس راه صحاح ديما عندي الحق نمشي وعندي الحق نرجع. داكشي ليكيفالونس صحيح. عندي الحق نمشي من هادي لهادي. انا ما درت والو غير هنا فاكتوريزيت وانا غادي نديفلوبي دونك عندي ليكيفالونس مزيان. x موان 1 سور 2 لو تو او كار. عندي هنا الدينوميناتور كوما غادي نحتفظ به. هنا 4 موان سميتو هي 3 دونك بلس 3. الور اشنو لقيت دابا؟ لقيت بان x او كاري موان x بلس 1 راه ستريكتومون بوزيتيف راه ايكيفالون. حيت عندي هنا ليكيفالونس حتى واحد ما تهرس كلش فيهم ايكيفالونس. دوك ديك الاولى راه ايكيفالون مع ديك البروبوزيسيون الاخرى اللي هي x موان 1 دومي لو تو او كاري بلس 3 سور 4 حتى هي راه ستريكتومون بوزيتيف. تبعوا معايا
دابا كي داير هاد ليكيفالونس هاد ليكيفالونس راه فري، بويسكو هاد ليكيفالونس سي فري، دونك هادو بجوج غادي يكونوا بجوجهم فري اولا بجوجهم فوس. ما يمكنش تكون وحده فري وحده فوس. ولكن لاحظوا معايا كي دايره هاد لا بروبوزيسيون هادي، ديما شي حاجه او كاري ولا شي حاجه اللي يكون فيها هاد ليكسبوزون ايبير كيفاش كتكون بوزيتيف. ولكن هنا راه زدناها شي واحد الكونتيتي اللي هي ستريكتومون بوزيتيف، دونك هادي كامله راها ستريكتومون بوزيتيف، دونك هادي راه هي بروبوزيسيون فري. و بويسكو هاد ليكيفالون سي فري، دونك هاد لا بروبوزيسيون حتى هي راه هي بروبوزيسيون فري. نكتب هنايا بار سويت. لاحظوا معايا هنا درت سوا اكس، دونك هادشي اللي قلت هنا راه صحيح بوغ توت اكس ابارتيني ار. قلنا شنو x au carré moins x plus 1 راها une quantité strictement positive. دابا غنحاول نمشي معكم لا كيسيون الثانيه، ماشي لا كيسيون الثانيه، لا كيسيون بي، لا كيسيون 3. بغينا نمونطريو كو بوغ توت x y من ار كاري، درت هنا او كاري حيت هنا خديت هذاك x y علاش كالكوبل. بغينا نمونطريو بان شنو y est différent de x et x plus y est différent de 1 راه implique بان الراسين كاري تاع x au carré moins x plus 1 راه est différent de racine carrée تاع y carré moins y plus 1. هنايا غادي نحاول نستعمل معكم الريزونمون بار كونترابوز. مزيان، دونك هنايا بغيت نمونطري شي حاجه فيها بوغ توت باش غنبدا سوا لو كوبل اكس y من ار كار. قلنا اش كيقول ليا اللوا لوجيك تاع الكونترابوز، كيقول لينا بان بي امبلي كيو. هذا غير رابيل صافي. هاد لامبليكاسيون هذا راه ايكيفالون مع سا كونترابوزي. شنو هو الكونترابوزي تاع بي امبلي كيو؟ هو النيغاسيون تاع كيو امبليك النيغاسيون تاع بي. هادشي اسافوار خصكم تكونوا عارفين هادشي. دابا غنمشي لهاد لامبليكاسيون وغادي نطبق عليه هادشي اللي قلت دابا، غنطبق عليه هاد اللوا لوجيك هذا. دونك قلنا شنو تبعوا معايا شنو غنكتب بي امبلي كيو، ها هي بي ها هي كيو، دونك y est différent de x et x plus y est différent de 1. هاد لا بروبوزيسيون كامله هذا هو لامبليكاسيون بي امبلي كيو. هانا نعاود نكتبو غير واحد الرومارك عافاكم. علاش هنايا عندي الحق ندير راسين كاري تاع هاد الكونتيتي هادي ولا هادي؟ علاش عندي الحق ندير راسين تاع شي حاجه تاع هاد اكس كاري مو اكس بلس 1؟ ردوا معايا البال في لا كيسيون بتيتا اشنو مونطرينا بان اكس كاري مو اكس بلس 1 راه ديما غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف، دونك عندي الحق نابليكي عليها الراسين كاري. مزيان، دابا اش كيقول لي هاد اللوا لوجيك هذا؟ بان هاد لامبليكاسيون هذا بي امبليكو راه ايكيفالون هاد ليكيفالونس هذا مع شنو؟ مع سا كونترابوزي. شنو هو الكونترابوزي تاع بي امبليكو؟ هو النيغاسيون تاع كيو. شنو هي النيغاسيون تاع هاد لا كونتيتي اي ديفيرون من هادي؟ هي هذيك الكونتيتي اتيغال الاخرى. الله درت دابا لا نيغاسيون تاع كيو امبليك النيغاسيون تاع بي. ردوا معايا البال هنايا، هذه هي بي. اشنا هي النيغاسيون تاع الكونجونكسيون؟ هو لي نيغاسيون، هو الديسجونكسيون تاع لي نيغاسيون. غادي نابليكي هنا لوا د مورغان.
دونك النيغاسيون تاع y اي ديفيرون دو x هي y تيغال x. النيغاسيون تاع ديك i غادي ترجع هي o. والنيغاسيون تاع x بلس y اي ديفيرون دو 1 هي ايغال 1. هذا راه ابليكي تما لوا د مورغان. مزيان. دابا اللوا لوجيك تاع الكونترابوزي اش كيقول لنا؟ بان هادو راه عندهم ميم سونس. هادو عندهم ميم سونس. دونك باش نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا اي فري، يكفي انني نمونطري بان هاد لامبليكاسيون حتى هو راه فري. الا مونطريت بان هذا اي فري، هذا حتى هو غادي يكون فري. دابا شنو غندير؟ غنمشي نمونطري بان هذا اي فري. نتمنى تكونوا متبعين معايا. قلنا باش نمونطري بان هاد لا بروبوزيسيون امبليك هادي غادي نستعمل داك الريزونمون ديريكت. شنو هو الريزونمون ديريكت؟ هو كننطلق من هادي وكنبقى غادي بلي زامبليكاسيون حتى نوصل لهاد، كيتسمى هذا الريزونمون ديريكت. انا محتاج غير لي زامبليكاسيون، دونك غنمشي غير بلامبليكاسيون صافي، حيت انا محتاج هنا نمونطري غير لامبليكاسيون. الا رديتو لبان هنا ما كاينش الراسين كاري، دونك هذا الراسين كاري خصني نحيدو. وباش نحيدو غندير هنا او كاري وهنا او كاري. عندي ا ايكال بي امبليك بان ا كاري ايكال بي كاري. ردوا البال راه ما قلتش ايكيفالون، قلت امبليك، هذيك ديما صحيحه. دونك غنرفع هنا او كاري غادي يدير لنا داك الراسين كاري، وغنرفع حتى هنا او كاري غتعطينا ايكغيك او كاري مو ايكغيك بلس. مزيان. لاحظوا معايا كاينه هنا هاد الان غتمشي وغنحاول نجمع كلشي في جهه وحده. دونك هاد اكس كاري ها هي، هذاك الشيء اللي فيه او كاري غنحاول نجمع بوحدو. دونك هاد ايكغيك او كاري غنرجعها غتعطينا مو ايكغيك او كاري. هذيك مو اكس ها هي، وهذيك مو ايكغيك غترجع هنا غتولي بلس ايكغيك. شحال غيبقى لنا؟ غتبقى لنا زيرو. مزيان. لاحظوا معايا بان هاد اكس او كاري مو ايكغيك او كاري راه هي ايدونتيتي روماركابل، هي اكس مو ايكغيك لو تو فاكتور دو اكس بلس ايكغيك. مزيان. اشنو هو الكوفيسيون تاع اكس هنا؟ عافاكم هو واحد. وشنو هو الكوفيسيون هنا؟ هو موانزه. دونك اشنو غندير الموانزه باش نرجعوها؟ خصني نفاكتوريزي بموانزه. ملي غادي تفاكتوريزي بموانزه غتعطيك اكس مو ايكغيك. بغيت نفيريفي واش هادشي اللي درت صحيح. مو اكس ها هي والمو مع المو تعطينا بلس، دونك هاد الفاكتوريزيون اللي درت راه صحيحه. عندي هاد اكس مو ايكغيك هنا وعندي هنا غادي نفاكتوريزي بها. عندي هنا ميم كونتيتي وعندي هنا المو، دونك نقدر نفاكتوريزي بديك اكس مو ايكغيك. اش غيبقى لنا؟ خبيها وشوف. غتبقى لك هنا اكس بلس ايكغيك، وهنايا غتبقى لنا هاد المو. هذيك المو راه هي موانزه. مزيان. امبليك. دابا فوقاش البرودوي كيكون البرودوي اي نول؟ البرودوي كيكون اي نول ملي تكون هاد الكونتيتي ايكالا زيرو وهادي ايكالا زيرو. دونك اكس مو ايكغيك ايكالا زيرو و اكس بلس ايكغيك موانزه ايكالا زيرو. مزيان. غنكمل على ديك لامبليكاسيون. دوك اش غتعطيني هادي راه هي هادي انا وصلت ليها. دونك غتعطينا اكس ايكالا ايكغيك راه هي ايكغيك ايكالا اكس، و وشنو هي هادي؟ راه هي اكس بلس ايكغيك ايكالا 1. رجع ديك الموانزه للجهه الاخرى. دونك اشنو مونطريت دابا؟ انطلقت من هادي وصلت لهادي. دونك كي داير هاد لامبليكاسيون هذا اي فري، الور دابري لو ريزونمون ولا دابري لا لوا لوجيك تاع الكونترابوزي قلنا هاد لامبليكاسيون هذا اي فري. دونك غندير هنا بار سويت pour tout couple x y من ار كاري. قلنا شنو؟ ونكتب هاد لامبليكاسيون هذا. كتبوا داك لامبليكاسيون، كتبوا هذا. مزيان. دابا غنحاول ندوز معكم لا كيسيون الاخرى. بالنسبه لا كيسيون 4 ردوا معايا البال، راه بحالها بحال لا كيسيون 8. دونك بلا ما ندير معكم 4 نخليها تنديرها في لا كيسيون 8، راه ميم ايدي. دونك دابا غنحاول ندوز معكم دابا لا كيسيون 5. غادي نابليكيو تمايا الريزونمون بار ريكيرونس.
شنو بغينا نمونطريو تمايا montrant que pour tout n appartient à n بأن 5 à la puissance 0 plus 5 à la puissance 1 plus 5 au carré jusqu'à 5 à la puissance n راه égal à شنو 5 à la puissance n plus 1 moins 1 le tout على 4. مزيان. دونك أول إيطاب في الريكيرونس هي لينيسياليزاسيون. إلا رديتو معايا البال هنا شنو هي ان؟ ان نقدرو نكتبوها اون اكستونسيون هي 0 1 2 جوسكا بلوس لانفيني. دوكا شنو هو أصغر إليمون في ان؟ هو 0. دونك غنمشي نشوف واش هادي صحيحة. إلا عطينا الان 0 دابا شنو بغينا نمونطريو بأن هاد ليغاليتي هادي راها صحيحة بوغ توت ان ابارتين ا ان. غنجينا غندير بوغ ان إيكالا 0. غنمشي نحسب هادي بوحدها بوغ ان إيكالا 0 وغنمشي نحسب هادي بوحدها بوغ ان إيكالا 0 وغنشوف واش بصح متساويين. دونك هنايا يمكن في هنايا في هذا الريزونمون يوقع لكم واحد المشكل ما غاديش تعرفوا فين غادي تبقاو تحبسوا. حيت يقدر شي واحد يدير هنايا 5 لا بيسونس 0 بلس 5 ويبقى غادي حتى لهنا ويعوض ان بالزيرو. لا، راه هاد الان هادي غتحبس في الزيرو، غتحبس هنا. باش تعرف راسك ديما فين غادي تحبس غتمشي لهادي وعوض ان بزيرو. شحال عطاتينا؟ عطاتينا 5 لا بيسونس 0. دونك غادي نحبس في هادي بوحدها. دونك اون 5 à la puissance 0 راه هي 1 اي غنمشي لهادي وغنعوض ان بزيرو. دوك عطاتينا 5 à la puissance 0 بلس 1 موان 1 على 4. هادي شحال عطاتينا؟ عطاتينا هي 5 à la puissance 1 حيت 0 بلس 1 راه هي 1 هي 5 موان 1 اللي هي 4. دوك عطاتينا 4 على 4 اللي هي 1. دونك نكتب هنايا الور هاد ليغاليتي هادي مالها راها فري بوغ اشنو؟ بوغ ان ايكالا 0. الا بغيتي دير لينيسياليزاسيون ولا الفيريفيكاسيون بوغ ان ايكالا 1 غتعطينا 5 لا بيسونس 1 ها هي. معنى اخر غتحبس هنا غدير هي 5 لا بيسونس 0 بلس 5. شحال غتعطيك؟ غتعطيك 6 وغتمشي لهنايا وغتعوض ان ب 1. هادشي الا بغيتي دير الفيريفيكاسيون بوغ ان ايكالا 1. مزيان. دابا هنا غنديرو غير الفيريفيكاسيون بالنسبه لإليمون واحد اللي هو 0 في هاد الحاله. مزيان. غندوزو ليطاب الثانيه اللي هي ليريديتي. شنو غنديرو هنا؟ ديما عافاكم غنبدا بسوا ان ابارتي لهاد لونسومبل اللي عطاونا اللي هي ان. سيبوزون كو دابا هنا شنو بغيت نمونطري في هاد المرحله؟ شنو كنديرو؟ شنو كنمونطريو بان بوغ توت ان ابارتينا ان. داكشي علاش هنا درت سوا. اشنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو واحد لامبليكاسيون. شنو هو هاد لامبليكاسيون؟ هو هادي الا كانت فري بوغ ان راه غادي تكون فري حتى بوغ ان بلس 1. هاد لامبليكاسيون بوغ توت ان ابارتي لان. دونك باش نمونطري ديك لامبليكاسيون كنسيبوزي ديك لا بروبوزيسيون الاولانيه وخصنا نمونطري ديك الثانيه. دونك سيبوزون كو اشنو غنسيبوزي؟ غادي نسيبوزي هادي واشنو خصني نمونطري؟
غتمشي لهاد لا بروبوزيسيون هادي، فيما لقيتي ان عوضها بان بلس 1. دوك عطينا 5 على بيسونس 0 بلس 5 على بيسونس 1 بلس 5 او كاري حتى لشنو؟ حتى ل 5. وردوا معايا البال هنا عندي ان باش غادي نعوضها بان بلس 1 ايتيكال شنو؟ 5. لاحظوا معايا هنا غادي نعوض ان بان بلس 1، دوك عطينا ان بلس 2، حيت غنعوض ان بلس 1 ومع هاد الان غادي تجمع تعطينا 2 موان 1 على 4. نتمنى تكونوا متبعين معايا حد هنا مزيان. دابا غنحاول نمونطري هاد ليغاليتي هادي، حيت هادي سيبوزيتها عندي الحق نستعملها، وهادي غادي نمونطريها. ديما ملي تبغي تمونطري شي ايغاليتي حاول تنطلق من وحده وحاول توصل لاخرى. دابا انا اش غندير؟ غنطلق من هادي ونحاول نوصل لهادي. دونك اون 5 à la puissance 0 plus 5 à la puissance 1 plus 5 au carré jusqu'à 5 à la puissance n plus 1. هانا انطلقت من هادي، غندير هنا ايتيكال مزيان. الا قلت لكم واحد الوقيته هنايا غادي نوصل ل 5 على بيسونس 10. 5 على بيسونس 10 اشنو هو لو تيرم اللي قبل منه؟ هو 5 على بيسونس 9. مزيان. دابا غندير هنا 1 بلس 5 على بيسونس 1 بلس 5 او كاري. واحد الوقيته هنايا غادي نوصل ل 5 على بيسونس ان بلس 1. في نظركم اشنو هو لو تيرم اللي قبل من 5 على بيسونس ان بلس 1؟ غادي يكون هو 5 على بيسونس ان. ما درت والو هنايا، غير بينت لكم بان لو تيرم اللي غيكون قبل من 5 على بيسونس ان بلس 1 هو 5 على بيسونس ان. دابا هادي كامله من هنا حتى لهنا شحال كتساوي؟ هادي راه سيبوزينيها شحال كتساوي؟ هي شحال؟ هي 5 على بيسونس ان بلس 1 موان 1 تو على 4. وما تنساوش راه غادي نزيدو عليها 5 على بيسونس ان بلس 1. مزيان. هنايا شنو غندير؟ غنحاول نرجع الدينوميناتور كوما. دوك غتعطينا هي 5 على بيسونس ان بلس 1 موان 1 على 4 بلس هاد 5 على اش غندير هنايا؟ غادي نديفيزي على 4 باش نرجع الدينوميناتور كوما، ولكن الا ديفيزيت على 4 راه خصني نملتيبلي في 4. دوك غتعطينا 4 فوا شنو؟ فوا 5 على بيسونس ان بلس 1. دابا عندي الدينوميناتور كوما غادي نحتفظ به. اعتبروا معايا هذه تفاحه، هذيك تفاحه ياك، وهنا شحال عندي من ديك التفاحه؟ عندي 4. دونك تفاحه زائد 4 تفاحات هي 5 تاع التفاحات. ولكن شنو هي التفاحه عندي في هذه الحاله؟ هي 5 على بيسونس ان بلس 1، وهاد الموانزه ها هي. مزيان. دابا عندي هنا 5 راه كاينه واحد الان غير ما كتبوهاش. دونك هنا غنوصل هنا غادي نابليكي هادي ا على بيسونس ان فوا ا على بيسونس ان. هادي راه هي ا على بيسونس ان بلس ان. دونك غتعطينا هي 5. هاد الان ها هي، وغنديرو هاد واحد غنزيدها واحد، غادي نابليكي هادي، غنمشي لهاد ليكسبوزون هادي وغندير لهم لا سوم ان ها هي، و 1 بلس 1 راه هي بلس 2 موانزه. ايوا راه هادشي هو اللي بغيت نمونطري. انا وصلت لهادي، انطلقت من هادي وصلت لهادي. دوكا شنو بقى لي انا في الريكيرونس؟ بقات لي ليطاب الاخرانيه. ليطاب الاخرانيه ما كنديرو فيها والو، غير كنكتبو. دونك غندير هنا دابري لو برينسيپ دو récurrence قلنا شنو؟ pour tout n appartient à n، وكتب داكشي اللي قالوا لك مونطري. مزيان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بالنسبه لهاد الدوفوار سيرفي بي دي اف غادي تلقاوه في الديسكريبسيون بالنسبه ليوتيوب، وغادي تلقاوه حتى في لي كومونتير. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لي كيسيون هادو، وفي لي فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نكمل معكم هاد لي زيكزيرسيس هادو. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.